السلام عليكم المشاهدين ديالي، ديالكم خديجة العزاز الغنيين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ ايوا كيف دوزتوا رمضان ديالكم؟ الصحة والسلامه، الله يرزقكم صحيحتكم مع وليداتكم ومع العائله، الله يجمع الشمل الحباب كاملين يا ربي يا ربي امين. ايوا الحباب ديالي خارج الوطن وداخل الوطن، ايوا الحباب ديالي هانتوما الكوزينة كنت مشاركة معكم فيها المال وفيها سميتو. هانتوما الحباب ديالي دابا انا راه سيقتها، هانتوما يلاه جمعت هادشي وقلت نشارك مع الحباب ديالي هادشي. هانتوما شوفوا السقف كلشي غسلتو، كلشي حيدتو، كلشي كويته كلها، مخليت حتى حاجة فيها. ايوا دابا حويجاتي رانا دوزتهم ليه، انا نوريهم ليكم. خليت الكوزينة خاوية خاوية. ايوا دابا خليها حتى واحد 4 ايام هكاك نشوف واش نقدر نقاد فيها ولا ما نقادش فيها. المهم خليها تطنطن تيبس. يلا معايا هانتوما المعينات في درتهم، هانتوما خوتي هادشي اللي كنت شاركت معاكم كلشي. هانتوما دا الصابون والحوايج البرميل وهادشي ديال الطحين، حويجاتي ها هما هادو اللي كانوا في الكوزينة، وها الاخرين تا هما درتهم لهيه. هانتوما خوتي ها درتهم هنايا عاود قسمت. هانتوما خوتي شتي، هانتوما كلشي جمعته هنا. باقي خوتي ما سهل يسهل سيدي ربي وندير بلاكارات وندير نحط فيهم حويجاتي هكا نرميهم من هوك لهوك. هانتوما خوتي ها جامعهم في الركنه حطيتهم درتهم في الكوزينة غملات، ما عرفتش غادي ندير ليها. بالحق مع هاد الشتا ما كانش غامله، مع هاد الخير اللي عطا الله الحمد لله عليه الحمد لله عليه. ايوا هادو هما ميعناتي. ايوا نهاري هو هذا، هذا هو النهار ديالي. انا دابا ملي شقيت عييت والله حتى عييت دابا. ايوا هذا عصير هادوك هادو سميتهم عامرين. ايوا الا قدرت دابا ان شاء الله الا قدرت غندير معكم رغيفات عاديين، رغيفات ديال الشحمه عاديين. وانا غندير ما غندير لا حريره لا والو، عندي شوية الحريره الله يجعل البركة. هذا هو الفطور ديالكم خديجة وكويس ديال اتاي الله يجعل البركة، الله يرزقها الصحة والسلامة وليداتي. ما بقاتش في الماكلة، راه بقات في الايمان. لازم يصلي ويطلب سيدي ربي. هاد الشهر هذا، هاد الشهر هذا هو ديال الدين، الايام الله كلها دين، وبالخص هاد الشهر هذا، بالخص هاد الشهر هذا. اش غنقول لك، الحمد لله عليه، الحمد لله الحمد لله. يلا الحباب ديالي خليكم معايا ما تمشيو فين. ايوا هانتوما الحباب ديالي انا غنخلط دابا عجينتي، ها هي طحينه عادي، الطحين عادي وشوية الملحة راهي غير شوية، مكنديرش الملحة بزاف. وعندي هنايا شوية ديال الفلفله وبصيله والربيع العطريه، راه التحميره والكمون مخلط، الحارة مخلطه مع الكمون والتحميره راه فين هي. وهنا شوية القزبر حبوب، وهذيك راه الزويته. يلا الحباب ديالي خليكم معايا ما تشوفين. بسم الله تبارك الله. ايوا هانتوما الحلو ديالي، ها غنديرها دابا في الميكه ونخليكم. سمحوا لي تتزعزع التليفون. طيب ايوا هانت الحليبه ديالي، ها نتوما خوتي الله يخليكم خديجة، هاهي كطيب اللهم بارك. كيجيو فنين فنين حلوين، كتعرفي اش كديري فيهم، كيجيو حلوين. هانتي ها انا كنقرص دابا هنايا. ايوا سمحوا لي اللي كتوحموا، اللي بغات تجي عند ام خديجة، سمحوا لي بنياتي والله القسم سمحوا لينا. دابا هاد رمضان كيتشهى فيه بنادم بزاف، الشهية اكثر من الافطار. تبارك الله، شوف كيجيو مرقين، كيجيو زينين. اختي. انت اختي شوف شرابي يلا باقا. شوفوا معايا مزيان اخوتي، شوفوا شوفوا تبارك الله كتنفخ. شوف يلا خليكم معايا ما تشوفين. يلا الحباب ديالي يحفظكم. وانتم اخوتي شوفي اللهم بارك. شوف انتم ما عرفتش نشد التليفون نبين لكم. اللهم بارك. ايوا هذا هو فطوركم خديجة. ايوا يقسم الله نذرتو الحمد لله، يكون عن هنا والسلامة، يكون وليداتي غير هنا والصحة كلشي كاين. يحفظكم ليا خارج الوطن وداخل الوطن. وما تنساونيش في ال like وال partage مع الحباب والصحاب. الله يحفظكم، انا كنبغيكم قلبي بلا نفاق. يلا بسلامه الساعة، خليكم معايا، ما نقولش بسلامه، خليكم معايا تنعاودو نتلاقاو.